السلام عليكم، ازيكم يا احلى اخوات واحلى متابعين؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسعادة يا رب. النهاردة الفيديو ان شاء الله هيعجبكم جدا. هنعمل العيش الشمسي بطريقة سهلة وبسيطة، زي ما انتم شايفين طري جدا وطالع واخد اللون الذهبي من فوق ومن تحت، وكمان طري قوي وهش ومرتفع جدا كأنه كيك يا جماعة، بجد كده سفنجي وحلو قوي قوي. وخليكي معايا طبعا في الفيديو للآخر علشان هقولك شوية معلومات كده وبدايل للخميرة، علشان اللي مش عارف يعمله بخميرة ايه علشان يطلع مظبوط ويبقى تمام. ان شاء الله هقولك على كل التكات اللي ممكن تعملي بيها العيش الشمس ويطلع معاكي نافش ويطلع معاكي جميل. طبعا انتي ما عليكي ان يكون عندك مكان فيه شمس، تمام، وفرن البوتاجاز عادي جدا. انا عندي هنا 3 انواع من الخماير، فيهم الخميرة البيرة اللي هي بتبقى قطع وبتبقى عند المخبز، سواء مخبز الفينو او مخبز العيش العادي، تمام. وعندي طبعا الخميرة الفورية اهي، دي الخميرة البيرة بتبقى قطع وكمان بتتباع في الصيدلية لانها بتستخدم كدواء للنحافة، تمام. يعني بجد انا شفت صاحبة ليا بتجيبه من الصيدلية لان موصوف لها في روشتة وبتبقى بالشكل ده. بتجيبيها بتقدري تحفظيها في التلاجة لمدة اسبوعين في الفريزر مش التلاجة. ودي الخميرة بقى اللي هي الفورية اللي بتجيبيها من السوبر ماركت او بتجيبيها سايبة من عند العطار، تمام. دي ممكن نستخدمها. طبعا لو انا هستخدمها القطعة دي بتاعت الخميرة البيرة هي ممكن تكفي معايا خبزة. دي بقى الخميرة البلدي اللي احنا بنستخدمها في الصعيد، وبتبقى بعد كل خبزة كده واحنا مربيين الخميرة او عاملين الخميرة، في احنا بنقولها كده يا جماعة، يعني مربيين الخميرة يعني عاملين الخميرة للصبح بقى. هقول لكم دلوقتي في اثناء الفيديو. دي بتبقى الخميرة البلدي بتاعتنا الاصلية، تمام. وعندنا الخماير دي، لو انا النهارده هستخدم طبعا الخميره الاصليه بتاعتنا، الخميره البلدي. طبعا عندك مقدار من الدقيق، انا هستغنى طبعا يعني وهستبعد الخماير دي لاني هعمل بالخميره الاصليه. لكن لو عاوزه تعملي طبعا بالخماير التانية سواء الخميره البيره او الخميره الفوريه مفيش مشكله، هتاخدي معلقتين وتعملي زي ما انا بعمل كده. هي بس في اختلاف برضو في الخميرة الأصلية بتاعتنا، احنا بنعملها من بالليل، تمام، ونخبز عليها الصبح. لكن الخماير التانية بتاخد كتيرها قوي ساعة فقط، لولا ما تخمر، يعني لولا ما توصل لدرجة الخمران المظبوط. فانت لو هتعملي العيش بالخميرة التانية سواء الخميرة الفورية او خميرة البيرة، يبقى تعملي الخميرة قبل الخبيز او قبل الخبز بساعة بالظبط، تمام. مش هينفع تعمليها من بالليل علشان ما تبوظش منك. طبعا الخميرة بتاعتنا الأصلية أنا دوبتها في مية دافية زي ما انتم شايفين أهو. وطبعا هحط عليها كمية الدقيق من نص كيلو لكيلو على حسب كمية العجين أو الخبيز اللي أنا أو كمية العيش اللي أنا عاوزة أعمله، تمام. أهو أنا عجنتها طبعا دوبتها في المية الدافية وبعدين ضفت الدقيق وبعد كده كملت المية، تمام، وعجنتها كده وغطيتها. طبعا في الصيف يا جماعة أنا بحطها كده على الرخامة وأحط عليها فوطين كده وأحطها على جنب. لكن في الشتاء بلفلفها كويس كده، بجيب من تحت فوطة وكمان من فوق وأشيلها، يعني ألفها كويس جدا بالقماش أو بالفوط علشان تدفى معايا وتخمر، ألاقيها في الصبح خمرانة وحلوة. هنسيبها كده من حوالي من 8 ل 12 ساعة من بالليل للصبح. واحنا كده صباح الخير بقى، جبت دي الحلة بتاعتي اللي انا هعجن فيها وهي مقاس 30 اللي هي في طقم الحلل بتاعي الستانلس، ودي مخصصاها للعجين، تمام. يعني انا مخصصاها للعيش مش بعمل فيها اي حاجة تانية خالص. طبعا وعندي كل حاجة عندي اهو الغربال او المنخل بننخل بيه الدقيق. لازم هو الدقيق تمام، بس انا لازم
انضفه او اشوفه مظبوط وتمام، ما فيهوش اي غبار، ما فيهوش اي حاجه، بنخله تاني الصبح زي ما انتم شايفين. وده برضو الطبق بتاع الدقيق، مش بعمل فيه غير الدقيق فقط. تمام، بنخل فيه الدقيق بس. يعني كل معدات الخبيز كده بتبقى لوحدها، معدات العيش والعجين والحاجات دي بتبقى لوحدها على جنب، مش بستخدمها في اي حاجة تانية. تمام، بس كده زي ما بنقول احنا في الصعيد بقى، بنقول بنحلل الدقيق. تمام، هقول لكم شوية مصطلحات كده في وسط الفيديو علشان تعرفوا احنا بنقول ايه. تمام، هنحلل الدقيق كويس جدا. انا مسرعه لكم الفيديو بس علشان ما تملوش. وطبعا ان شاء الله لو عجبتكم الحلقه او الفيديو، ما تنسيش تعملي لايك، وكمان تشاركيه مع اللي بيحبوا طبعا العيش الشمسي. تمام، بس كده صناعه العيش الشمسي بجد انا احلى يوم بجد بحبه قوي، اللي هو يوم خبيز العيش. عندي هنا جبت الحله بتاعتي، هاخد معلقه كبيره من الملح. تمام، وهضيف عليها مقدار من الميه. لو لقيتي خميرتك مش خمرانه قوي، ممكن تحطي معلقه خل ابيض مع الميه والملح دلوقتي. تمام، لكن انا لقيت خميرتي ما شاء الله جميله. وكمان ممكن تضيفي 1 بيكنج باودر للدقيق. طبعا انا لاقيه الخميره زي الفل، ومش هستخدم اي حاجه او اي اضافات غير الميه والملح والدقيق والخميره بس كده. شايفين اهو الخميره بسم الله ما شاء الله طالعه كده زي الفل. تمام، هحط كل مقدار الدقيق الدقيق يا جماعه، الدقيق دي هحط مقدار الدقيق بس، ما عدا عن الشويه دول هقول لكم هنعمل بيهم ايه بعدين. تمام، طبعا يا جماعه برضو اللي مش عارفه تستخدم الخماير وعاوزه حاجه سريعه، ممكن تجيبي تروحي للراجل اللي هو الخباز في مخبز العيش العادي، تقولي له انا عاوزه مثلا رغيفين. تمام، هيديكي رغيفين من المخبز مش عليهم رده. تمام، ويكون فيهم خميره. دول تقدري تخبزي عليهم برضو العيش. انا طبعا عندي هنا حوالي 3 كيلو او 4 كيلو من الدقيق، انا ما وزنتهمش بس بالتقريب كده من 3 ل 4 كيلو، علشان هيعملوا لي حوالي ان شاء الله باذن الله كده حوالي 20 رغيف، يعني من 17 ل 20 رغيف. تمام، بس كده هنعجنهم كويس جدا. وبعد كده هنضيف هنا بالظبط هضيف ايه الخميره. طيب هنصنع ازاي الخميره البلدي؟ هي ليها صناعه معينه وهقول لكم عليها قبل كده، او لو عاوزيني اصنعها لكم قولوا لي في الكومنتات وانا هعملها لكم في حلقه لوحدها. طبعا في البوله اللي انا كنت حاطه فيها الخميره هتبقى فيه شويه عجين كده زايدين من الخميره متبقيين، فهروح اعمل ايه، اجيب عليهم معلقتين 3 من الدقيق وهعجنها كويس وهحطها في الكيس وارجعها خميره تاني للمره اللي جايه. تمام، دي احنا كده ده اللي بنعمله في البلد او اللي بنعمله في الصعيد لما نيجي نخبز مره تانيه. اللي بيقعد من الخميره تمام في البوله بناخده ونحط عليه معلقتين 3 من الدقيق ونعجنهم مع بعض ونحطهم في الكيس ونحتفظ بيهم في التلاجة في الصيف. لكن لو في الشتاء ممكن نحتفظ بالخميرة من بره وبتقعد معاكي لمدة أسبوع 10 أيام. تمام، وممكن أكتر كمان. أنا والله يا جماعة بحتفظ بالخميرة لمدة شهر وشهرين في التلاجة الأصلية. تمام، ما بيحصل لهاش أي حاجة. طبعا احنا عاوزين ايه كده عجين يكون متمالك ده وقوامه متماسك وحلو، ما يكونش تخين قوي ولا يعني يكون طري قوي. تمام، اهو كده انا خلصت. في ناس بتخليه بتخن القوام اكتر من كده شويه، لكن انا كده ظبطت القوام زي ما انا عاوزه. تمام، بس كده هاجي بقى عندي الشمس يا جماعه في البلكونه بتيجي، يعني الالوميتال بيبقى جاي على الفرش كده وتفضل الشمس تيجي شويه بشويه. طبعا اليوم اللي انا خبزت فيه ده كان يوم هاوي جدا، يعني يوم شتوي شتوي. تمام، فانا جبت فرشت من تحت
زي مشاية كده، وبعد كده فرشت عليها بشكير قديم، او عندك ملاية قديمة تفرشيها. وهتجيبي الردة بتاعتك، دي الردة البلدي بتاعتنا مش السمرة، في ردة سمرة اللي بيستخدمها الخباز تحت، لا مش هي خالص، دي اللي هي استخراج اكتر من 80%. تمام. بس كده، وهفردها شايفين الغيوم كده، الشمس بتروح وتيجي بتروح وتيجي. بس برضو ان شاء الله طالما الخميرة بتاعتي خمرانة يبقى خلاص العيش هيطلع مظبوط وزي الفل. اهو ده الدقيق اللي انا خليتهم علشان ابطن بيهم الرغيف من تحت، علشان ما يبقاش فيه رد، مش هحطه على الرد مباشرة. بس كده شايفين، احنا كده بسميه بنردده، ترديد العيش، بنردد العيش. تمام، اللي هو ايه، نفضل ننطط فيه كده على ايدينا. تمام، وبنحطه في الدقيق، نبطنه بالدقيق وبعدين على الرد. تمام، اهو بالشكل ده. اخواتنا الصعايدة الحلوين ان شاء الله هم يعني ايه فاهمين المواضيع دي. طيب لو انا بقى مش هعرف اعمل كده، هقول لكم على طريقة نعمل بيها من غير ما ننطط العيش بقى لحسن يقع مننا ويبوظ. بس خليكم معايا بقى هتشوفوا الطريقة دلوقتي. شايفين، انا بس حابة ايه اوريكم صناعة العيش الشمسي من الالف للياء. خلوا بالكم دلوقتي هيحصل موقف حصل لي بقى وانا بخبز، الكاميرا وقعت على العيش بجد كان يوم يعني حلو قوي. شايفين الشمس اهو بتروح وتيجي، في غيوم وفي هوا جامد، فبرضو عرفت اخبز الحمد لله، والعيش طلع زي الفل. شايفين اهو ما شاء الله بجد تحفة. اهو بصي، دي الطريقة دي اهو، تقطعي العيش وبعد كده تحطيه على الدقيق وتدوريه بايدك على الدقيق علشان يتبطن كويس. اهو بصوا مرة تانية. تمام، بس كده، وتحطيه على الرد، مفيش اي مشاكل. يعني الموضوع سهل جدا جدا يا جماعة، طالما عندك ردة ودقيق خلاص كده هتقدري تعملي العيش الشمسي ويكون عندك شمس. بس كده، بس اهو هنقطع وبعدين نردده، يعني نسويه. احنا كل الموضوع احنا بنعمله كده عشان نسوي الرغيف. بس كده، طبعا زي ما انتوا واخدين بالكم الشمس بتروح وتيجي، غيوم بقى وهوا، بس برضو الحمد لله العيش طلع زي الفل. شايفين اهو، اوبا الكاميرا وقعت على الرغيف ورجعتها تاني الحمد لله، يعني ما حصلوش حاجة، ربنا سترها وما حصلش حاجة للكاميرا، والحمد لله رجعتها مكانها وقدرت اكمل العيش. بس كده خلصنا. نشوف المرحلة التانية. انا عندي ده الكم، ده كم مثلا عادي، انت ممكن تجيبي مثلا شرب عندك قديم، تمام، تستخدميه للعيش وبيبقى مخصص للعيش. انا جبت الكم ده بتاع بادي قديم وقطعته وخليته للعيش، يعني الفه على ايدي زي ما انتم شايفين اهو، بساوي بيه العيش وافرده. دي مرحلة ان انا اساوي العيش وافرده. شايفين اهو، واقرب لكم كمان، هنساوي العيش ونفرده بعد ما قطعناه. شايفين اهو ده الرغيف اللي وقع عليه الكاميرا، بس الحمد لله سترها ربنا والكاميرا ما اتملتش عجين وعدت الحمد لله. شايفين طبعا الفرش متلخبط كده عشان الهوا يعني الهوا كان جامد. شايفين اهو، بس كده هنسويه او نفرده كويس جدا من الاطراف ومن النص. شايفين يا عيني الالوميتال بقى مش مخليني. انا عندي بقى بدل يعني دي الكرتونه اللي انا ايه بحط عليها العيش، يعني بغيب نص ساعه واجي ايه ابص لكم عليه اهو. شايفين بدا يخمر، شايفين، والشمس ابتدت تمشي وانا امشي وراها طبعا بالفرش، بجر شويه كده مع الشمس. بس كده اهو خمر
شايفين؟ وبحطه على الكرتونة دي، انا عاملاها علشان احط عليها العيش. شايفين خمران ازاي اهو ما شاء الله، بجد تحفة. طبعا انا هشيله نص خمران، مش هستنى له يخمر قوي، علشان بعد ما نقلبه هيعوز اختمار تاني على الناحية دي. بعد ما ننفضه كده كويس تمام، هنشيل الردة من عليه. انا جبت كده اهو 2 مناديل من بتاع المطبخ وطويتهم على بعض تمام، علشان انفض بيهم الردة خالص. هنضفوه من الردة خالص تماما كده من فوق تمام. وهحطه بقى برضو في الشمس لمدة ربع ساعة لتلت ساعة على الناحية دي. لازم يكون واخد شمس على الناحيتين تمام. بعد ما نضفته كده من الردة انا هروح احطه في مكان يكون فيه شمس، واكمل اقلب بقية العيش. وطبعا كمان مش بس هو يعني اخدته نص خمران علشان بس كده ياخد شمس تاني من بعد على الظهر يعني، لا، علشان برضو انا عندي الفرن بتاخد كمية قليلة من العيش، يعني مثلا 5 ترغيفة من العيش، فعلى بال ما يستوي هيكون بقية العيش خمر قوي وكده مش هينفع. فانا باخده نص خمران زي ما انتم شايفين اهو، وهنفضه كويس من الردة، وهروح احطه في الشمس علشان ياخد شمس كويس ويتشد كده من على الظهر تمام. لازم انضفه كويس خالص كده من الردة، شايفين؟ لغاية الدقيق اللي احنا بطلناه بيه يظهر. كل حاجة واضحة اهو، بقولك كل حاجة بالتفصيل. شايفين اهو كده اسمه بنقلب العيش. كمان في بديل، انتي ممكن تعملي الكرتونة دي تقطعيها مربعات صغيرة وتحطي عليها الردة وتقطعي عليها العيش مباشرة، ولما تيجي تقلبيه او تقلبيه زي ما انا عملت دلوقتي، لا، انتي هتاخديه على ايدك، تقلبيه على ايدك، وبعد كده تشيل الردة تمام. مش عارفة يعني فاهمين الوضع ده ولا لا؟ هعمله لكم في وقت تاني. شايفين اهو كنت حطاه في الشمس تمام، وبعد كده تقلبيه على ايدك وترجعي تحطيه تاني على الكرتونة هتلاقيه تمام. شايفين اهو لما حطيته في الشمس على ظهره اتشد كده وخمر اكتر. يلا هنشغل بقى فرن البوتاجاز بتاعتي، هشغلها من فوق ومن تحت على درجة 200، من تحت على 200 ومن فوق يعني هخليها على يعني تبقى حاجة بسيطة، يعني مش أقل من المتوسط. عندي هنا جبت إبرة نظيفة، وكمان بحطها على النار تمام علشان تعقيم، كتعقيم يعني، دبوس يعني من دبابيس الطرحة، أو عندك أي إبرة تفتحي بيها الرغيف حوالين داير كده. هنشققه يعني يا جماعة، هنشقق العيش تمام بالشكل ده اهو حوالين داير الرغيف. شايفين؟ هفتح الرغيف ايوه كده، شايفين؟ من تحت كده، ايدك تبقى من تحت خالص وتلف الرغيف بالدبوس علشان نفتحه. في ناس بتستخدم موس الحلاقة تمام، لكن لا، انا بستخدم الدبوس بصراحة كويس ومظبوط معايا وتمام. بس هطلع بقى الصاجة كده لبره شوية بعد ما سخنت الفرن لمدة 10 دقايق لربع ساعة، وهحط كده العيش. انا بضغط عليه ضغطة خفيفة علشان مش عاوزاه نافش قوي، لو انت سبتيه هيبقى نافش قوي تمام، فدي حسب رغبتك. انا عندي مش عاوزين يكون ليه لبة من جوه تمام، عاوزينه يكون متوسط اهو. بفتح كل كده 3 دقايق ابص عليه. انا فرشت له كده فرشه نظيفه، وبرده دي مخصصه للعيش. اي عندك فوطه قديمه، ملايه قديمه تكون نظيفه خصصيها للعيش ان شاء الله. حتى لو عندك مثلا عبايه قديمه ولا حاجه تكون نظيفه وما يكونش فيها معطر الهدوم او اي معطر او مسحوق يكون ريحته حلوه قوي تمام، علشان العيش ما ينفعش او الاكل ما يبقاش فيه ريحة حلوة. شايفين؟ ما أخدش معايا حوالي من 7 ل10 دقايق، وبفضل أقلبه من يمين وشمال كده علشان عندي الفرن فيها مكان بيحمر
وفيها مكان لأ، زي ما انتوا شايفين اهو. بوديها شمال شوية يمين شوية كده علشان يحمر وياخد اللون الذهبي زي ما انتوا شايفين اهو. ما شاء الله اللهم بارك، طالع جميل جدا جدا وتحفة قوي. شايفين اهو، بجد حاجة كده وهم. عايزة اقول لكم ريحة الشقة حاجة كده تحفة، بيخليلك الدنيا كلها ريحة العيش، يعني تحسي بالبركة كده في البيت من ريحة العيش وريحة الفرن، هو طالع منها العيش سخن، حاجة كده وهم. طبعا احنا عندنا في البلد او في الصعيد بيعملوا ايه؟ اول ما العيش يطلع من الفرن يجيبوا السمنة البلدي ويفتحوا الرغيف ويحطوا يملوه سمنة بلدي وسكر، تمام، وياكلوا بقى من قدام الفرن. حاجة كده الله، بركة وريحة جميلة، بجد حاجات تحفة وذكريات تحفة وجميلة قوي. بس كده شايفين اهو، انا معاكم بالتفصيل. كل ما يفضى مكان او اطلع رغيف، تمام، احط مكانه رغيف تاني. شايفين اهو، في فرن البوتاجاز عادي على درجة 200، والشواية هنشغلها من فوق على درجة بسيطة. شايفين اهو العيش طالع ازاي، ما شاء الله، حاجة كده تحفة، تاكلي بيه كل حاجة كل حاجة. والله يا جماعة يعني لو عملتيه مرة مش هتقدري تستغني عنه. وبعدين نظافة، حاجتك في البيت نظيفة وتحفة وعارفة طريقها، بدل ما نشتري العيش من بره عاملاها الرجالة وإيديهم بقى مليانة شعر. أنا مش والله مش يعني مش بعيب في حد وكده، بس لما تعملي حاجتك في البيت بجد بتبقى مضمونة، وكمان بتبقي مبسوطة بيها وعارفة مصدرها وعارفة انتي عاملة فيها ايه. شايفين العيش طالع زي الفل، حاجة كده تحفة. شايفين اهو، ما شاء الله. كل ما يحمر الرغيف اطلعه واحط مكانه، بجد حاجة كده تحفة. قلتلك على بدايل الخميرة، وتقدري تعملي بالخميرة اللي تعجبك، بس زي ما قلتلك اي خميرة بعيد عن الاصلية يا دوب ما تاخدش خمران ساعة وتبدأي تشتغلي بيها خبيز، تمام. بس كده، لكن الخميرة الأصلية بتاخد حوالي من 10 ل 12 ساعة، أو من 8 ل 10 ساعات على حسب بقى الخميرة بتاعتك شطرتها. بس كده أهو، بتاخد 5 ترغيفة بالظبط، تمام. بس وآخر واحد الصغير أهو طلعناه، جميل قوي. بس كده هنسيب العيش طبعا يهدى شوية، وبعد كده يعني مثلا أنا خبزته وخلصت الظهر أو الساعة 11 بالليل، بقى أبدأ ألمه يكون برد كويس خالص، وبقى تحط في كيسك وتحط في التلاجة أو في الديب فريزر، وتطلعي منه كل يومين كل 3 رغيفين 3 بقى، وتسخنيهم بيرجع لك زي الفل كأنك لسه خبزاه دلوقتي. شايفين الجمال، بجد حاجة كده تحفة. أنا بقى عاوزاكم تقولولي إيه رأيكم في فيديو النهاردة للعيش الشمسي. شايفين الجمال، ما شاء الله اللهم بارك، الله الله، ريحته تجنن والطعم حكاية. إن شاء الله مش هيفرق كتير طبعا العيش الشمسي بأي خميرة عن الخميرة الأصلية، تمام. بس كده، شايفين الجمال، الله الله، حاجة كده تحفة وطاري طراوة مش هقولك. الله، شايفين، مش مستحمل والله يا جماعة، مش مستحمل، بجد تحفة قوي اهو. وعملنا ما شاء الله حوالي 20 رغيف، يعني يقعدوا معاكي فترة كده حلوة لمدة أسبوعين، لمدة 10 أيام، حاجة كده تحفة. تحطيها في أكياسك في التلاجة وتطلعي منها سواء في التلاجة أو في الفريزر. لو عاوزاه يفضل معاكي فترة طويلة قوي
ممكن تحطيه في الديب فريزر او في الفريزر بتاع التلاجة من فوق. شايفين نافش ازاي؟ والفراغات من جوه بقى مفيش فراغات زي الكيك بالظبط. شايفين الجمال؟ بجد تحفة. شايفين اهو، تضغطي عليه بيرجع ينفش زي ما كان. ما شاء الله، ولا الفين ولا الكيك كمان. عفوا. بس كده. شايفين العيش بتاعنا اهو. هنفتح كمان الرغيف ده بقى الصبح، تاني يوم الصبح. شايفين اهو. الله، حاجة كده تحفة. لو عجبكم الفيديو بتاع النهاردة بقى ما تنسوش اللايك علشان يوصل لعدد كبير من حبايبنا، وكمان شاركيه مع حبايبك وصحابك، واللي يحب العيش الشمسي شاركيه معاه علشان عملتهولك بكل سهولة وقلتلك على بدايل الخماير. وكمان ما تنسيش اللايك علشان يوصل لعدد كبير من المتابعين والمشاهدين. يا رب يكون الفيديو النهاردة عجبكم ويكون طيب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.